السلام عليكم أصدقائي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم إن شاء الله جبت لكم وصفة جديدة بالنسبة للناس اللي كيعانيوا من الكحة القوية والشديدة. فهاد الوصفة هذه إن شاء الله غادي تعالج لكم هاد المشكل هذا، غادي تعالج لكم جميع المشاكل ديال الصدر أو لا اللي كيكون عنده البرد في الصدر. فهاد الوصفه هذه رائعه جدا، وصفه غادي نشاركها معكم وجد سهله وبسيطه وفي متناول الجميع. وهاد الوصفه هذه يعني كانت كيستعملوها الاجداد ديالنا، ووصفه بسيطه فلهذا بغيت نشاركها معكم. قبل ما نبدا الوصفه كنقول لكم ما تنساوش تشتركوا في القناه بالضغط على المربع الاحمر تحت الفيديو، وكذلك بالضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. دائما فعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم الجديد. كيف ما كتشوفوا قلت لكم اليوم عندي الوصفه ديال الكحه او السعال. فهاد الوصفه هذه كتعالجوا 100%، يعني وصفه فعاله جدا. فقط غير سمعوا كيفاش هي الطريقه اللي سهله. فكيف ما كتشوفوا عندي هنايا الليمون المر او لا البرتقال المر. هو هكا تيكون البرتقال المر اللي كنزينوا به الشوارع، اللي كتشوفوا دائما الشوارع عندنا في المغرب مزينه بداك الليمون بحال هكا، ولكن هو تيكون مر. يعني ما كيتكالش، يعني كيكون المذاق ديالو مر بزاف. فهاد غادي ناخذوا هذاك الليمون، غناخذوا نصف منه، غادي ناخذ نص ديالها اللي تيكون بحال هكا، اللي هو هذا تيكون بحال هكا، تيكون نايض في الشوارع. كنسميوه حنايا الليمون المر او لا الزنبوع، كاين الناس كيسميوه الزنبوع. هو هذا. كاين بعض البلايص كيسميوه الزنبوع، اللي هو الليمون المر كما قلت لكم، غير كنشرح لكم. كناخذوا النصف ديالها، النصف ديال هاد الليمونه المره اولا هاد الزنبوع، كناخذوا النص ديالو وكنقطعوه الشرائح بالقشور ديالو، كنقطعوه بهاد الطريقه بالقشور ديالو، وكنحطوه في كاس وكنديروا فيه ماء مغلي. كنديروا فيه ماء ساخن جدا يعني مغلي حتى كيطلق لينا مزيان مزيان مزيان. وكناخذوا داك الماء ديالو كنصفيوه وكنخليوه حتى كيدفى، حتى يطلق لينا هاد الليمون المر مزيان في الماء. ومن بعدها غادي نصفيوه وغادي نشربوه. بالنسبه للناس اللي عندهم الكحه يعني عاديه، غير كحه يعني غير برد، ضربوا برد، فغادي يشربوا غير بوحدو بهذه الطريقه هذه. غادي ياخذ هاد الكاس ديال هاد الماء هذا ديال الليمون المر او ديال الزنبوع، وغادي يشربوا عادي. غادي في الليل ملي غادي يبغي ينعس يشرب داك الكاس، وغادي تشوفوا النتيجه ان شاء الله بعد 3 ايام يعني متتابعه. غادي تشوفوا النتيجه ان شاء الله اللي غادي تخلصوا نهائيا من ديك الكحه. بالنسبه اللي عندهم الناس اللي عندهم كحه شديده وقويه كتجيهم صعيبه وعندهم صدر عامر بزاف، فياخذوا هذا الماء هذا حتى هو يصفيوه، ياخذوه ويديروا فيه ملعقه ديال العسل الحر، يديروا معاه ملعقه ديال العسل الحر ويشربوه على الكحه حتى هما لمده ديال 3 ايام، ومن بعد يبقاو متبعينه حتى يصفى لهم الصدر ديالهم. هذه الوصفه هذه رائعه جدا وزوينه بزاف، غير جربوها وجد سهله، ولكن كنأكد لكم انها وصفه رائعه. هاد الزنبوع كيعالج الكحه 100%، وكينقي الصدر من جميع المشاكل ديال البرد اللي كتكون في الصدر، ينقيه نهائيا. تقدروا كما قلت لكم تشربوه بوحدو، يعني حتى هو صالح يعني بوحدو، وممكن ديروا معاه ملعقه ديال العسل الحر الا متواجده عندكم. فهاد الوصفه هذه اكيد غادي كتستعمل الكبار والصغار. بالنسبه للصغار فغادي اكيد من فوق 5 سنوات اللي غادي ياخذوها من الاحسن. لان الليمون شويه مر مجهد، هاد الزنبوع شويه مر ومجهد على يعني التربيه، يعني صعيب، من الاحسن ما يعطيوش ليهم. من بعد من 5 سنوات الفوق ياخذوا يقدروا يستعملوا هاد الوصفه هذه. فالوصفه جد سهله كيف ما كتشوفوا، بسيطه، وكنتمنى انكم تجربوها وتردوا عليا الخبار. ووصفه رائعه جدا، غير جربوها، هي اللي ولينا كنعتمدوا في هذا البرد هذا، لان هاد السنه هذه هاد البرد جا صعيب بزاف، وكانت بزاف ديال الناس الامراض ديال الصدر كانت كثيره كثيره كثيره. لكن الحمد لله بهذه الوصفات الطبيعيه كنقدروا نحدوا منها وكنقدروا نعالجوها باذن الله غير بالوصفات الطبيعيه. فكاين اللي كيشرب السيرويات ديال الفارماسيان كلهم ما كتقديش ليهم. فهاد الوصفه هذه كنصحكم بها لان وصفه رائعه جدا كما قلت لكم.
كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وشكرا لكم دائما على التشجيعات ديالكم، وان شاء الله نتلاقاو في فيديوهات جديده باذن الله، والى اللقاء.